واحد ولده كبره وبنواته كبرن وقاموا تكرموا عض الكلب، عض مرته، عضها الكلب، وبعد ما عضها الكلب ظلت نهارين وانطتك عمرها ماتت. يا الولد بعد شهر شهرين قالوا لابوهم يابا تنجوزك العجوز راحت وانت الحرمة تخدمك هشلانه، يعني شوف لك مرة جاله هشلانه. قال لا بالله برا امكم والله ما عاد اتجوز الله يحرم. المهم سكتوا عنه سكتوا عنه. الشايب ما بي لا سكر ولا ضغط ولا بي كل شيء صخام الصخمو. اخي بي بنية تعرف وضع الشايب انه محترم وكذا، وقال خير ما اخذ لحد العجال القاسين والله اريد هالشايب. قال الابن ولا ابوك ما يريدني والله اريده. قال هي بلا بالله الساعة اشوفه. المهم سولفوا له، قال يا بنت الحلال تراني شايب كبير قال الواحد، قالت ان شاء الله كوباية علي اني اريدك خيو. هذا هو. المهم اخذ البنية خيو، اصبحت الدنيا وان الشايب خيو نظافته وين وقعدته وين والسوالف وين فرق. المهم ظل خيو 10 ايام 15 يوم وان الشايب متجدد والقالك الواحد ويضحك صابغ شاربه. اخيو قال لابنه الكبير روح جيب لي 5 ذبايح اصلخهن وجهزهن وجيبهن. قال راح الشايب الابن وراح جاب الذبايح وجاء، قال يابا هاي ذبيحة لك ولولدك وهاي ذبيحة لاخوتك زاد، ويحط لي يابا البراد الذبيحة هاي، وهاي ذبيحة وزعها في سبيل الله. وسكت لسه ذبيحة طبعا. قال له ابن والذبيحة يا ابو البيت؟ قال دوري لي الكلب العظ امك يا ول وروح وديها، اقول له هاك هاي الذبيحة سلم عليك ابوي الله يرحمها لك، انطيها للكلب العظ امك يا ول. اي والله واحنا والله يا ابو فارس تضحك تضحك.